السلام عليكم، شلونكم يا احلى ورود بالدنيا؟ شنو اخباركم؟ يا رب مرتاحين وكلكم بخير. اخوكم السيد اسطورة، وجبت لكم مقطع كلش يموت، اسطوري وشقاقي وانفجاري وبعد وخرافي. حبايب قلبي، راح نشوف وياكم اليوم ال Royal Pass season 17 كامل مكمل من RP 1 لحد RP 100، تم التوثيق والتاكيد 1,000,000% من قبل شركة ببجي موبايل. وايضا راح اشوفكم جوائز التقييم من داخل الموسم 17، وايضا كل الجوائز اللي راح تجي ان شاء الله بال Royal Pass season 17. وبنفس الوقت كثير من الناس تقول يا سيد ليش وقت اقدر العب تقييم؟ ايش وقت راح ينتهي الموسم 16؟ ايش وقت بالضبط راح يجي ال Royal Pass season 17؟ كل هاي الامور وكل هاي التفاصيل راح اقولها لكم ان شاء الله بهذا الفيديو. بس فدوى قلبكم، قبل لا نبلش بالحلقة، قبل لا نبلش بالشرح ونشوفكم التسريبات، نزلوا هسه خلونا like، وهذا اللي اريده من عندكم فدوى قلبكم حتى استمر. يلا فدوى قلبكم يروح سيد اسطورة، نزلوا هسه دعسوا كسروا موتوا ابل like وبس. خلينا نبلش بهالبساطه هاي، نعطيكم البوسه ونسمي بسم الله ونقول يا الله، ونشوف اول جائزة بال Royal Pass. مثل ما تشوفون قدامكم حبايب قلبي، ال faceless clown set. faceless يعني المفروض ما عنده وجه معناها، وال clown معناها مهرج، يعني هاي اسم البدلة، بدله المهرج اللي ما عنده وجه. هيك الصراحة ترجمتي اني. ب level 1 راح تقدر تختارها كبدله بناتيه وكبدله رجالية. وايضا مثل ما تشوفون قدامكم حبايب قلبي، skin سلاح ال Uzi اللي اسمه Resplendent Dawn Uzi، اللي شوفته لكم بالتسريبات الراحت، هذا هو حاليا المؤكد والموثق 1,000,000%. هاي نفس الجوائز اللي راح تشوفوها ان شاء الله، نفسها راح تجي بال Royal Pass season 17. ايضا قطع عادية، هاي ال RP ما season 18، بطاقة تخطي مهمات، يعني كلكم تعرفون ال Royal Pass هو نفسه مثل كل مرة يجي بطاقة XP، يخيروك بين شدات وبين العملات ال AG. حبايب قلبي، هذا هو ال faceless clown headgear، هذا هو الوجه حاليا لما نشد له هذا القناع راح يصير هو ال faceless اللي ما عنده وجه، تمام؟ المهرج اللي ما عنده وجه، تمام. شنو عندنا بعد؟ طبعا كل الجوائز قدامكم حبايب قلبي، وراح نقيم الموسم من 10 وهل يستحق الشراء او لا، وهسه كل هاي الامور والتفاصيل راح نشوفها ان شاء الله وياكم بس بهذا الفيديو. بس فدوى قلبكم دائما وابدا لا حد يغلس على ال like، ادعموا سيد اسطورة بضغط زر like فقط. Resplendent Dawn ornament، حبايب قلبي، ميدالية تتعلق بالجنطه، تتعلق اسفل الجنطه، اسمها Resplendent Dawn ornament. الصراحة شيء حلو، okay، شيء حلو. لكن باقي الجوائز المجانية كلهم قطع silver، بطاقة تخطي مهمات، كلهن جوائز عادية. level 11 بطاقة تخطي، ممكن نفس الجوائز حبايب قلبي، ما يحتاج اقول لكم كل ساعة. level 15 شعار ال Royal Pass season 17. ايضا هاي العملات مال ميترو اللي نقدر نفتح بيها، بالك نفس الموضوع راح يصير حبايب قلبي. ايضا فلوس، قطع كلاسيك 2، فلوس وعملات AG. level 17 وصلنا تقريبا level 20، راح نحصل على رقصه مجانية وايضا خوذه خرافية. شنو عندنا بعد؟ هاي حبايب قلب الرقصة اللي اسمها shoulder dance، هزه كتف، رقصه هزه الكتف هيك معناها لما نترجمها لكم. وهاي الخوذه حبايب قلبي، هاي نفس الخوذه اللي موجودة عندي، شفتوها بداية الفيديو وشفتوها عندي بالفيديو، لكن هاي من باب الشرجي. okay حبايبي، الصراحة خوذه يعني ما بيها شيء، حلوة بالنسبة للناس اللي مشاحنه، اللي طبعا اسمها Resplendent Dawn helmet، وايضا ال Party King حبايب قلبي. وايضا شنو عندنا بعد؟ نفاذ هبوط، قطع silver، بطاقة XP. okay، level 25 بطاقة حماية التصنيف، رقصة لازم تشحن يلا تحصلها، اسمها ال Party King. okay، ملك الحفلة. okay، انا ملك الحفلة هيك معناها حبايب قلبي، انا اقرا بالانجليزي وترجم لكم بنفس اللحظة بالعربي، فهاي هي الرقصة يا حبايب قلبي. شنو عندنا بعد؟ okay، عملات مترو، قطع كلاسيك، فلوس. Okay حبايب قلبي، deadly sickle grenade، شفتوها؟ هسه راح تجينا، ثواني ثواني، خلينا نخلص من هاي الجوائز العادية. طبعا هي كلها جوائز عادية ومكرره، فانا من اقيم الموسم حبايب قلبي اقيم على كل الجوائز مالته وقارنه بالمواسم السابقة. level 30 شنو عندنا؟ level 30 deadly sickle parachute. صراحة باراشوت حلو، ما بي شيء، باراشوت يعني شكله حلو، يعني باراشوت عادي مو كلش كلش قوي لكن حلو. وعندنا ايضا ها طبعا مجاني، الباراشوت راح تحصله مجاني حتى واذا انت ما تشحن. وعندنا ايضا ال deadly sickle grenade، هاي اللي قلت لكم عليها، الرمانه صراحة كلش حلوة، ولو بيها kill message اعتقد تصير بعد احلى، شكل ذهبي واسود، صراحة فشي حلو وفشي جديد ايضا بنفس الوقت، مو تنسون. Okay، هاي حاليا ال deadly sickle grenade. ال deadly sickle صراحة شنو معناها ما اعرف، لكن اعرف ال deadly يعني الميت، هيك يمكن dead يعني ميت، deadly ميتون يمكن، ما اعرف صراحة، كتبوا لي بالتعليقات. شنو عندنا؟ بطاقة XP، شنو بعد؟ قطع silver، قطع كلاسيك. نفس الوضعية جاي تتكرر مال بقية المواسم الراحت، لكن فقط تغيير بالسكنات وبالجوائز. okay، يعني خلوا شيء مجاني، خلوا شيء مثلا بدله مجانيه، خلوا مثلا طيارة مجانيه، خلوا skin سلاح مجاني. للاسف هذا الشيء ماكو. يعني مثلا level 40 طياره، level 40 season 16 اعتقد هم طيارة نفس الشيء. ف okay حبايبي، الطيارة اسمها ديمان airplane، مثل ما تشوفون قدامكم. طيارة يعني ها هم عاديه، ما بيها شيء مميز، ما بيها شيء نادر. راح نحصلها ب level 40 لما انت تشحن كرت ابو العشرة وتسوي المهمات وتوصل level 40، يلا راح تقدر تاخذ هاي الطيارة مجانا. الطيارة طبعا اسطورية مو خرافيه، لان خلفيتها مثل ما جاي تشوفون خلفيتها ورديه. يعني معناها شنو؟ يعني معناها هذا الشيء مو mythic، معناها فقط legendary، يعني اسطوري. فاذا تريد تصير mythic لازم تصير حمراء. okay، شنو عندنا بعد؟ هاي بقية الجوائز كلها ايضا عاديه، قطع silver، نفاذ هبوط، رسم، قطع كلاسيك، قطع عاديه، هاي اللي متعودين عليها. يعني جوائز ما بها اي حظ صراحه، ردت اقول جوائز براس 60 حظ، بس للاسف مثل ما جاي تشوفون الجوائز نفسها مكرره. level 50 حبايب قلبي، skin اسمه تيل تيرور فيكتور، هذا skin مجاني، تمام؟ بس تكمل مهمات بدون ما تشحن راح ان شاء الله تحصله بشكل مجاني. وايضا ال deadly sickle، sickle هو نفسه، تمام؟ اللي شوفته لكم وقلت لكم عليه، اللي هو المخل اعتقد او اسمه المنجل، ايضا من ضمن الجوائز مال Royal Pass season 17، لكن مو المجاني. المجاني skin سلاح الفيكتور. فحبايب قلبي، مثل ما قلت لكم، انا لما اقارن ال season اقارنه ويا بقية المواسم اللي راحت. فحاليا جوائز جاي تشوفوها قدامكم. خلينا نتكلم شوية بخصوص هذا الموسم. هذا الموسم الصراحة ايضا مكرر. هاي اول سالفة اقول لكم عليها. ليش مكرر يا سيد؟ يا عمري جاي شوف يعني شنو التغييرات. طبعا اللي طار ب level 55 وطار ال season 17، شفتوه حتى لا يفوتنا. شنو المكرر يا سيدي؟ عمري جوائز نفسها كلها مكرره، لكن التغيير شنو؟ لا لا لا، اذا صدق بدلتين mythic بهذا الموسم، Resplendent Dawn set، اذا صدق اكو بدلتين mythic بهذا ال Royal Pass، يعني ما اعرف صراحه، راح اغير وجهه نظري. okay، level 60 بدله mythic اسمها Resplendent Dawn ال set، وهذا ال headgear مالتها تصير بهالصوره هاي تلمع، فشي كلش خرافي الصراحه. اذا صدق صدق هذا ال Royal Pass، وان شاء الله هو نفسه 100%، اذا صدق هيك موجودة وب level 60 تاخذ اشياء اثنين mythic، ممكن انه نظرتي وتقييم للموسم 17 راح تتغير، وممكن انه انطيه تقييم اعلى، لان صراحة هذا التغيير كلش حلو انه تشوفه ب level 60 شغلتين mythic، وما اعرف شنو راح يعطوك ب level 100. فحبايب قلبي، هذا شيء فشي كلش خرافي الصراحه، انه راح تحصل اشياء اثنين mythic وين بعدك انت ب level 60. طبعا بقية الجوائز مثل ما جاي تشوفوها قدامكم جوائز عاديه، نفاذ هبوط، عملات مترو اللي تجمع كل ستة تفتح بها فره حتى بلكي تحصل لك جائزة معينه. هاي البقية كلها رسومات. level 70 حبايب قلبي، جنطه اسمها Resplendent Dawn backpack، مثل ما تشوفون قدامكم، جنطه صراحة كلش حلوة بالنسبة للناس اللي مو شاحنة واول مرة تشحن، راح تشوفها جنطه كلش اسطوريه. بس بالنسبة للناس اللي عندها جنط هواية راح تشوفها هاي كلش فشي عادي، شلون اني راح اشوفها فشي كلش عادي. okay حبايبي، ايضا الجنطه اسطوريه، مو تنسون لين خلفيتها ورديه. فحبايب قلبي، شنو عندنا بعد؟ نروح هاني، كملنا level 70، 71، 72، مثل ما تشوفون قدامكم فلوس وهاي السوالف. okay، راح تجينا ب level 80 رقصه خرافيه. okay، level 75 ال Guardian armor avatar، يعني صوره تخليها لك بملفك الشخصي. وبقية الجوائز مثل ما جاي تشوفون جوائز عاديه. level 80 حبايب قلبي، ال Guardian armor ال dance، مثل ما تشوفون قدامكم رقصه mythic، رقصه صراحة كلش حلوه. فالرقصه ان شاء الله حبايب قلبي فشي كلش حلو، والرقصه mythic، وان شاء الله كلكم تشحنون وتحصلوها. Okay، هاي البدلة بنفاذ الهبوط راح يصير فشي كلش خرافي الصراحة بنفاذ الهبوط. وايضا حبايب قلبي، راح نوصل level 90، راح نحصل على skin فشي كلش رهيب. طبعا هاي القطعة الكلاسيك مو يحتاج اقول لكم، كل ساعة نفس الجوائز. Okay، level 90 حبايب قلبي، واخيرا فشي رهيب اللي هو skin سلاح ال M 16. صراحة ال skin كلش عجبني، ال skin كلش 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 عجبني، اللي هو skin ال M 16 اللي اسمه ال Guardian armor M 16. حبايب قلبي، تقريبا وصلنا لاخر 10 جوائز موجودة بال Royal Pass season 17 ان شاء الله. طبعا هاي جوائز ايضا عاديه. خلينا نشوف المفاجاه، level 100. الصراحة لحد هاي اللحظة ما شفت شنو الجائزه، هسه راح اشوفها وياكم. Okay، نفاذ هبوط، 98، 99، قطع silver. يا اخي يلا خلينا نشوف الجائزة النهائيه. لا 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 لا، لا مستحيل، اذا ثلاثة mythic. بهذا ال royal pass مستحيل. لا لا لا، دقيقه، guardian armor set. اي والله حبايب قلبي، جاي تشوفون هذا الاستعراض مال البدله، بدله mythic، بدله mythic. واخيرا واخيرا ال royal pass season 17، ولاول مرة بتاريخ ببجي موبايل تصير ثلاث اشياء mythic. لا لا، مستحيل، لا يا ربي مستحيل. هذا الصراحة فد شيء براسه 60 حظ. okay حبايب قلبي، حاليا خلصنا من جوائز ال royal pass، ونروح نشوف وياكم جوائز التقييم. ومثل ما قلت لكم، الجوائز مال ال royal pass فد شيء كلش خرافي انه نشوف ثلاث شغلات mythic. خليكم متابعين لنهاية الفيديو، راح نقيم ال royal pass وياكم وهل يستحق الشراء او لا. حبايب قلبي، مثل ما تشوفون قدامكم season 17 mask، هذا القناع اللي راح تحصله ان شاء الله بس توصل، اعتقد ذهب، يمكن ذهب مو توصل تحصله، ما اعرف، كتبوا لي بالتعليقات. صار لي فترة كلش طويلة ما العب تقييم. وايضا هاي طبعا الجوائز اللي جاي اشوفها قدامكم كلها جوائز تقييم، skin سلاح سكار طبعا اسطوري، وايضا قناع، وايضا هاي البدله، و skin اعتقد M 24 لو AWM، و skin باراشوت خرافي. راح نحصله وين؟ راح نحصله لما نوصل بال ace. هاي البدلة حبايب قلبي لما نوصل اعتقد فوق البلاتينيوم، شنو ال diamond يمكن، اعتقد راح نحصلها ان شاء الله بال diamond. البدلة والقناع مالتها صراحة كلش حلوة. وهسه راح اقيم ايضا جوائز التقييم وياكم ايش قد من 10، وايضا نقيم وياكم ال royal pass season 17 ايش قد من 10، وهل يستحق الشراء او لا، وش وقت راح ينتهي. حبايب قلبي، season 17 AWM، مثل ما تشوفون جائزة مجانية، لونه ازرق، اللون صراحة فد شي حلو، يعني مو الا بكل message مرسوم عليه حرف S ورقم 17، يعني يدل هذا على انه شنو؟ الموسم 17. فد شي صراحة كلش رهيب بالنسبة للناس اللي ما عندها سكنات وراح تاخذ هذا ال skin اول مره، راح تشوف فد شي كلش حلو الصراحه. فحبايب قلبي، اخر جائزة عندنا وبعدها راح نشوف جوائز ال conquer، جوائز تاثير الدخول وهاي الامور مال لما تصعد بالتقييم. okay حبايب قلبي، هسه راح نشوف وياكم جوائز كلش خرافية ان شاء الله، ايضا راح نحصلها مجانا بالموسم 17، وبعدها نكمل باقي السوالف. مثل ما تشوفون قدامكم season 17 ace title، شعار اللي لما توصل انت ace راح تحصله بشكل مجاني وتخليه والناس تشوفه بالموسم 18، اكيد لازم تخليه. شنو عندنا بعد؟ season 17 ace name tag. حبايب قلبي، هذا اللي تخليه اسمك باللوبي اللي الناس كلها راح تشوفه. طبعا صراحة فد شي كلش حلو مال season 17 هذا، وراح اشوفكم بعد كل باقي الشغلات مال conquer. okay حبايب قلبي، season 17 conquer title، شعار او لقب ال season 17 لما توصل لل conquer راح يكون بهالصوره بهالشكل هذا. وشنو عندنا بعد؟ عندنا وراه اللي هو season 17 conquer name tag. ايضا حبايب قلبي، هذا اللي يصير لك كاطار لاسمك لما تدخل باللوبي ويا الناس وتقييمك كان conquer مال season 17، راح تاخذ هذا الشيء الذهبي وراح يصير فد شي كلش خرافي. ايضا حبايب قلبي، season 17 conquer frame، الاطار اللي راح تاخذه ان شاء الله لما توصل بالتقييم. هاي طبعا كلها جوائز، انت لما توصل conquer الجوائز المجانية كلها راح تاخذها بشكل مجاني، فقط تنطيه النقاط وتوصل لل conquer. ايضا حبايب قلبي، season 17 crown name tag، هذا لل crown. مو ننسى انه بوبجي قامت تنطينا لل crown وتنطينا لل ace وتنطينا ايضا لل conquer. فحبايب قلبي، لهنا ما وصلنا لنهاية الحلقه، اصبروا، راح نقيم وياكم جوائز التقييم المجانية وايضا نقيم ال royal pass season 17 ونقيم كل الموسم. حبايب قلبي، الصراحة تفاجئت لما شفت ثلاث سكنات mythic موجودة بالموسم 17. كنت راح اقيم الموسم بتقييم ناصي، لكن بعد ما شفت هذا التغيير، وهو التغيير شنو؟ مخلي لك ب level 60 شغلتين mythic. تخيل لاول مرة تاخذ ثلاث شغلات mythic من شنو؟ من بس من موسم واحد، وانت فقط تشحن كرته بال 10 دولار. صراحة كنت رايد اقيم الموسم 5 من 10، لكن اللي شفته فاجئني، فراح يرتفع التقييم. ولاول مرة حبايب قلبي من موسمين او ثلاث مواسم انا اقيم 5 من 10 و6 من 10، لكن هذا ال royal pass الصراحة يستاهل 8 من 10 ويستحق الشراء. سيد اسطورة يقول لكم حاليا انه هذا الموسم يستاهل تقييم 8 من 10 ويستحق الشراء. نعم، اي okay، تريد تشتريه ابو 25 دولار، تريد تشتريه ابو 10، تريد تشحنه كامل 100، انت بكيفك. لكن كتقييم انت تاخذه من سيد اسطوره، هل يستحق الشراء او لا؟ هل يستحق انه تلعب وتسوي مهمات؟ اي عمري يستحق. ليش يا سيدي يستحق؟ يا عمري لان لاول مرة ببجي موبايل تخلي لك ثلاث سكنات mythic. بداخل نفسه موسم واحد، يعني بموسم واحد مخلي لك ثلاث سكنات حمر. تخيلوا هذا الشيء، ثلاث سكنات mythic، وهذا الشيء ما صاير قبل. فلهذا يا حبايب قلبي راح انطي 8 من 10 للموسم 17 ويستحق الشراء. اما بالنسبة للجوائز المجانيه، الجوائز المجانية اللي ناخذها لما نلعب تقييم، يعني لما نوصل platinum و diamond وهاي السوالف، فحبايب قلبي راح انطيهم تقييم ايضا 7 من 10، لين السكنات اللي موجودة فقط مصبوغه، فقط تغييرات كلش بسيطه، وحاطين لك رقم 17، يعني ما بيها تغييرات خرافية مثل بقية المواسم اللي راحت. فحبايب قلبي تقييمي لل Royal Pass season 17 هو 8 من 10 ويستحق الشراء، وتقدر تشتريه بكرت ابو ال10، بكرت ابو ال25، بكرت بكيفك انت على راحتك. يستحق الشراء full 100%، يستحق الشراء، وتقييمي له 8 من 10. اما بالنسبة للجوائز المجانية يا عمري فقط تقييمي لهن 7 من 10. اما بالنسبة حبايب قلبي ايش وقت راح ينتهي ال Royal Pass season 16؟ يا عمري راح ينتهي يوم 17 بالشهر. اما انت تقدر تلعب تقييم لحد يوم 18، يعني من تاريخ نزول هذا الفيديو باقي لك 6 ايام تقدر تلعب بيهن تقييم. اذا انت قريب مثلا على ال Conqueror، اذا انت قريب على ال Ice او قريب على التاج، تقدر توصل، ماكو مشكلة يا عمري، لان قدامك الوقت كلش جدا طويل اللي هو 6 ايام متتاليه. حبايب قلبي اعتقد خلصنا كل شيء، فصخنا كل شيء، شوفناكم كل شيء يخص الموسم 17 وقيمناه، وايضا شرحنا شرح كامل عن كل الاحداث اللي جايه. ف okay حبايبي لهنا وصلنا لنهاية الحلقه، نهاية مقطع الفيديو. يا رب ان شاء الله عجبكم، فدوى قلبكم لا حد يغلس على ال like، صدقوني جاي اتعب. وبالمناسبة اني اخر YouTuber بالدنيا راح ينزل ال Royal Pass season 17، ما عندي مشكلة لان اعرفكم تنتظروني حتى لو كنت اخر واحد راح ينزل، بس صدقوني عندي مشاغل كثيره، وبعدين اشرح لكم او انزل لكم فد يوم بث مباشر اقول لكم شنو اشتغل اني وليش هيك مشغول وشنو صار وشنو اللي صار بحياتي. فحبايب قلبي راح انطيكم بوسه واقول لكم ربي يحفظكم، ربي يحميكم من كل شر ومن كل مكروه، وبس في امان الله.